تحيات طبعا على الشعب المصري كله بجميع اطيافه، مسلمين مسيحيين، لهم كل سنه طيبين، راس السنه، عيد ميلاد، وان شاء الله السنه دي تبقى سنه جميله علينا كلنا، مفيش امراض، مفيش مشاكل، مفيش اي حاجه، وكل الناس تبقى في امان. كل سنه وانتم طيبين بمناسبه عيد الميلاد. بمناسبه عيد الميلاد كل سنه برضو الدنيا كلها طيبه، مصر كلها، ويا رب السنه الجايه تبقى احسن من غير كورونا ومن غير امراض والاوبئه، وكل سنه ونفطر طيب تاني مره يا سيدنا. كل سنه وانتم طيبين، ميري كريسماس. كل سنه وانتم طيبين عشان مناسبه عيد الميلاد. نقول للشعب المسيحي كله هابي نيو يير، ميري كريسماس، سنه جديده يا رب بدون اي مشاكل، بدون اي احنا السنه اللي فاتت طبعا تعبنا جدا في الكورونا والشعب المسيحي كله تعب، ما كناش بنعرف نيجي الكنيسه ونصلي، وان شاء الله السنه الجايه يبقى كلها خير وكلها بركه، والشعب كله يقدر ما يبقاش فيه مشاكل ويعيدوا في الكنائس وننزل الكنائس نعيد فيها. يعني بنهني كل الشعب المسيحي وكل العالم كله بعيد سيد المسيح وبميلاد سيد المسيح، وبنقول للعالم كله رب يعيش في سلام. كل سنه وانتم طيبين، وميري كريسماس، وسنه سعيده علينا كلنا. كل سنه وانتم طيبين، وكل سنه وقدس البابا تواضروس طيب، والشعب المصري كله قبطي وكلنا طيبين، وان شاء الله يا رب تكون سنه سعيده علينا كلنا يا رب، وربنا يا رب يبعد الغم عن الناس كلها وعن البلاد كلها. كل سنه وانتم طيبين، بابا تواضروس طيب، وشعب الكنيسه كله طيب، وسنه سعيده مجيده على الشعب كله يا رب. كل سنه وانتم طيبين، ويا رب سنه سعيده عليكم، وهابي نيو يير، ميري كريسماس. كل سنه والشعب المسيحي كله بخير، وسنه سعيده عليكم، وعيد ميلاد سعيد عليكم وعلينا كلنا ان شاء الله. كل سنه وكل الشعب المسيحي في كل ارجاء المسكونه بخير وطيب، وربنا يجعل السنه الجديده سنه جميله بدون الم ولا وجع، ربنا يجعلها سنه مباركه. عيد ميلاد مجيد، وربنا يخليك للكنيسه كلها يا سيدنا. كل سنه والشعب القبطي كله بصحه جيده، وعاوز سنه جديده ان شاء الله على الكل، وقداسه البابا كل سنه هو طيب ويعود على الايام بخير ان شاء الله.